والحق يحشد أجناده ويعتد للموقف الفاصل. والحق يحشد أجناده ويعتد للموقف الفاصل. كان في سؤال بيتم طرحه في الأيام الماضية، هل الصراع السياسي الموجود الآن في مصر هو الصراع السياسي مجرد، بعيدا عن أي نوع من الصراع الايديولوجي أو الصراع العقدي، بل تحول الأمر إن بعض المنتسبين للإسلاميين أيضا صرح بهذا، قال إنه يعني هذه حلبة من الصراع السياسي. تعال بس تعال. حلبة من الصراع السياسي البعيد تماما عن الإسلام، أو بعيد تماما عن الصراع مع الإسلام أو مع الإسلاميين. قبل أن نجاوب على السؤال بالإيجاب أو بالنفي، وقبل أن ندخل في تفسير الحالة الموجودة الآن، لازم أول حاجة نفهم منطلق السؤال، أو نفهم منطلق النفي ابتداء. يعني سؤال زي ده سؤال ممكن نقول عليه سؤال تأسيسي. ليه؟ لأنه سؤال خطير جدا، إنه هل الصراع السياسي ده هو بعيد تماما عن الصراع الديني أو الصراع العقدي، أو الصراع السياسي الموجود الآن ليس هو تجلي من تجليات الصراع العقدي؟ فده سؤال كبير قوي. كون البعض حتى بدون أن يطرح السؤال يسارع بنفي الصفة العقدية أو الصفة الدينية عن الصراع، يبقى هنا في حالة من الوعي وحالة من اللاوعي يجب أن تناقش قبل الإجابة على السؤال. أولا، هنفترض إن هو صراع عقدي. هل يا ترى لو هو صراع عقدي أو صراع أو صراع مع الإسلام أو صراع مع الفكرة الإسلامية أو الأيديولوجيا الإسلامية أو مع الإسلاميين باعتبارهم حاملين للفكرة الإسلامية، هل كان سيقال أنه صراع عقدي؟ يعني أمريكا لما بتحارب الإسلام تقول أنا بحارب الإسلام. إسرائيل لما بتحارب الإسلام هل بتقول أن أنا بحارب الإسلام؟ ده لما جورج بوش في 2001 بعد تدمير مركز التجارة، لما بس نطق كلمة كروسيد، وهو ما كانش يقصد بيها المعنى دوت، لأنه كلمة كروسيد يعني في المفهوم الغربي لها معاني كثيرة غير المعنى الصليبي. يعني قامت الدنيا ولم تقعد وقال أنا لم أكن أقصد، وهكذا. فبالتالي الصراعات لكي تخفف يبعد عنها أو يبعد منها المكون العقدي تماما. ليه؟ لأن المكون العقدي لو برز بتبقى الحرب مستعرة وبتجيش الجموع وتشجع الجماهير. لكن يلزم من الحروب والصراعات أن تبعد عن المكون الديني، وأيضا يشوبها بعض الغموض من هذا الطرف أو من ذلك الطرف، حتى لا تكون واضحة صريحة متبلورة هكذا فيسهل انجذاب الناس ليها وانجذاب الجماهير. دي نقطة مهمة قوي، انه هو ما بقاش يقول على اي حاجة دلوقتي حملات صليبية، ما بقاش يقول اي حاجة دلوقتي عليها حملات ضد الاسلام. بل بالعكس، ده في 2001 بعد ما حدث من غزو افغانستان راح مركز اسلامي وبدأ يفطر معاهم
محاولة لتخفيف الحدة الصراع، لكن لب الصراع هو صراع على الإسلام بمفهوم الإسلام، حتى مش بمفهوم الإسلاميين أو بمفهوم المسلمين. دي نقطة أول نقطة. النقطة الثانية وهو إنه لو كان صراع على الإسلام فهذا ينبغي على بقى الإسلاميين أن يخوضوا والمسلمين أن يخوضوا دفاعا عن الإسلام. فهو هذه الإجابة بالنفي المسبق تقدم لهم نوع من تريح الضمير لما يفعلوه، أو تريح الضمير للناس. يعني لما حزب النور يطلع يقول إنه الموضوع ده ملوش علاقة بالإسلام وصراع سياسي، هو كده بيقدم مسوغ تبريري، مقدمة تبريرية لخوضه في عملية الانقلاب، وأيضا بيقدم للقواعد وبيقدم لعموم الإسلاميين مبرر وتسويغ إنه القضية يعني مش مستاهلة هذا الخوض وتلك الدماء وذلك وذلك الوقوف بشكل حقيقي ضد ما حدث. دي نقطة مهمة جدا جدا جدا. فاحنا دلوقتي عاوزين قبل ما نجاوب على السؤال نجاوب على مرتكزات السؤال او حالة الوعي بالسؤال، منطلق السؤال. منطلق السؤال ده مهم قوي قوي قوي. طبعا الصراع السياسي الموجود الآن هو تجلي من تجليات الصراع العقدي، يعني هو صورة من صور الصراع العقدي. وعشان نحسم الموضوع نحن ابتداء احنا هنجيب واحد من اهم وجوه الماركسيين في مصر، استاذ الدكتور مصطفى كامل السيد. ده استاذ علوم سياسية بجامعة القاهرة، كتب مقالا منذ اكثر من شهر في الشروق يقول فيه هكذا: ان الصراع السياسي الموجود في مصر هو تجلي من الصراع على هوية مصر وشخصية مصر. يعني الصراع السياسي الموجود الآن ما بين التيار الإسلامي والبقية من التيارات العلمانية هو تجلي من الصراع والخلاف والاختلاف حول شخصية مصر وهوية مصر. وقال إن هناك رؤيتان لشخصية وهوية مصر، ما بين الرؤية التي ترتكز على الإسلام والرؤية الإسلامية، وما بين هوية مصر المرتكزة على الفرعونية وتقبل واختلاف الأديان والنظرة الحديثة للدولة المصرية. يبقى إذن لا، ده فيه صراع حقيقي موجود وبيتجلى أو بيرتد في صورة من صور الصراع السياسي. 2، أنا عاوز أعرف أو أفصص كده معاكم خلاف الكنيسة المصرية الداخلة بقوة في الانقلاب والداخلة بقوة في الصراع السياسي مع الإخوان، موقفها من الإخوان. يعني هي موقفها الكنيسة موقفها من الإخوان إن الإخوان يعني مش بالثورية الكافية، ولذلك انقلبوا عليها. يعني ده كانوا بيشحنوا القساوسة في مصطفى محمود يوم موقعة الجمل، والكنيسة كانت لها موقف رسمي واضح وشهير، يعني انه ان احنا ضد الثورة وهكذا. لذلك كان انا فاكر يوم 28 كان معانا واحد في الميدان اسمه مايكل، كان كاتب يافطة كده ومعلقة بيلف بيها الميدان: انا مايكل ونزلت نزلت الثورة ونزلت الميدان غصب عن البابا شنودة، كاتب كده. طيب يمكن يكون في انه الاخوان يعني ليهم موقف متعصب متشدد من الكنيسة. الاخوان يعني موقفهم لطيف جدا جدا يعني من الكنيسة. يعني الاخوان حتى من قبل الثورة الفصيل الاسلامي الوحيد اللي كان بيروح يحتفل ويهنئ باعياد الميلاد في الكنائس.
التي شنتها الكنيسة على الإسلام والمسلمين خالص. لو رجعت أيام حتى قضية أختنا كاميليا شحاتة كان مفيش أي تعليق من طب حتى يعني بيان أبو بركة يطلع يتكلم أي حاجة تويتاية بتاع ما في. وأثناء الأزمة اتسرقت لوحة زهرة الخشخاش من وزارة الثقافة، فلقيت الإخوان منزلين بيان طويل عريض ازاي تتسرق ويجب وتراث مصر وثقافة مصر فاكرين انتوا الحتة الموضوع ده كان في 2010. فمفيش أي موقف أو مفيش أي دلالة يعني إن الكنيسة تاخد البعد ده من أو تاخد الاتجاه ده ضد الإخوان خالص. طب ايه المشكلة؟ دي نقطة مهمة عاوزكم تركزوا معايا فيها. طب واحد هيقول لي بس الإخوان ما قدموش النموذج المتمثل حقيقة للشريعة الإسلامية. الدكتور محمد مرسي لم يقدم جدول تطبيقي للشريعة أو رؤية إسلامية متكاملة للتطبيق. هنا بقى الإجابة واحنا عايزين نحفظها تماما، إنه النظرة هنا مش على البدايات، النظرة هنا على النهايات، بمعنى إن هو ينظر لك إلى النموذج النهائي الكلي الذي تصبو إليه، وليس موقفك الآن أو تكتيكك اللي أنت ماشي بيه الآن. يعني هو بينظر إلى أن أنت بتتبنى الإسلام، بتتبنى الفكرة الإسلامية. ده بيردوا عليا دول ولا ايه؟ فهو ينظر لك للنموذج النهائي الكلي الذي تتبناه والذي تصبو إليه، ولا ينظر إلى موقفك الآن وخططك الموجودة الآن. ولذلك هو ينظر للإخوان على أنه النموذج النهائي لهم إيه؟ هو النموذج الإسلامي، هي الدولة الإسلامية، هي التطبيق الشريعة وهكذا. لا ينظر إليهم الآن على أنهم لسه ما طبقوش الشريعة، على أنهم لسه ما قدموش مشروع سياسي واقتصادي واجتماعي مبني على الإسلام وكذا. هو لا ينظر لك من تلك النظرة، هو ينظر للنموذج النهائي الكلي. ولذلك البعض بيقول إيه؟ هي طب ما هو الإخوان لم يقدموا نظرية إسلامية كاملة أصلا، فالناس واخدة موقف منهم ليه؟ والكنيسة والعلمانيين حتى فهمي ودي كان يقول إنه يا جماعة لا تتكلموا عن أخوانة الدولة، بل تكلموا على دولنة الإخوان، إنه الدولة بلعت الإخوان مش العكس. ولذلك هو هنا بقى يتكلم عن إيه؟ هو يتكلم على الفكرة الكامنة داخلك، حتى لو أنت تتبناها بشكل غير حقيقي. هو معارضته وفكرته في التعامل معك حول هذه الفكرة، وليس حول تكتيكاتك أو خططك الآنية. دي نقطة مهمة قوي قوي. الكنيسة المصرية عشان نعرف بس، عشان احنا ما بنقراش تاريخ كتير للأسف. تعرفوا الجنرال يعقوب، المعلم يعقوب؟ معلم يعقوب ده واحد قبطي كان موجود أيام الحملة الفرنسية أو الغزو الفرنسي بقيادة نابليون بونابرت لمصر. هذا الرجل أنشأ فيلقا كاملا لقتال المسلمين وقتال المصريين في مصر، بجانب كان الفيلق ده بجانب الجيش الفرنسي. كان راجل خاين، عميل، قاتل، مأجور. السؤال التأسيسي بقى، نظرة الكنيسة المصرية ايه للجنرال يعقوب؟ الحقيقة احنا مش عاوزين نجاوب من بنات افكارنا. واحد من اهم رموز الكنيسة المصرية ومن اشهر اعلامها متياس
منقريوس كتب كتابا اسمه الجنرال يعقوب، وتكلم فيه عن الجنرال يعقوب على انه يعني من اعلام الامه القبطيه، ومن شجعان الاقباط، ومن الذين دافعوا عن مصر ضد هكذا الهمج العرب والمسلمين وهكذا. اذا الكتاب ده مهم قوي، يمكن مش متداول بس هو موجود على الانترنت يعني، وكنت انا اتكلمت عنه يعني مره كده في احدى القنوات. اذا الكنيسه باحد روادها كتبت كتابا يتكلم عن الجنرال يعقوب وعلى مدى شجاعته ومدى قدسيته، والكنيسه لم ترد يعني. حتى اللي قال يمكن ده يقول حد يقول انه ده راي من قريوس، لا الكنيسه عادي يعني، الكتاب بيتباع في كل الكنايس وفي كل المكتبات ولا احد يرد. اذا المشروع القبطي ده مشروع ضد الاسلام نفسه، ده حديث طويل جدا، ضد الاسلام وضد العروبه وضد اي حكم اسلامي. ابن كثير في البدايه والنهايه يذكر موقف في غايه في الاهميه لما غزا التتار دمشق. لما غزا التتار دمشق ابن كثير يقول انه قساوسة النصارى والنصارى خرجوا في طرقات دمشق رافعين الصليب قائلين هزم دين محمد وعلى الصليب، وكانوا يرشون الخمر ويذبحون الخنزير امام المساجد في دمشق، امام المساجد في دمشق. فاذا لا، الكنيسه لها مشروعها القائم على معاداة الإسلام والمسلمين ومعاداة الفكرة الإسلامية، ولذلك أخذت موقفا من الإخوان هكذا مع كل ما تكلمنا عنه حول العلاقة ما بين الإخوان وما بين الكنيسة. طيب المؤسسة العسكرية ليه واخدة موقف من الإخوان ومن التيار الإسلامي؟ طبعا احنا اتكلمنا في الموضوع ده بس هنسرده سريعا، انه خط استراتيجي من الخطوط ووظائف عسكر مصر هو الانقلاب على الاسلاميين. دي وظيفة عسكر مصر باعتبار الاسلاميين ان هم القائمين على مشروع الحضارة الاسلامية، القائمين على الفكرة الاسلامية، القائمين على اعادة الاسلام في حياة الناس بشكل حقيقي مش بشكل فلكلوري. وبالتالي وظيفة العسكر، الوظيفة الاستراتيجية والاهم هي الانقلاب على الاسلاميين اصلا. ولذلك الانقلاب لم يحدث في 30 يونيو ولا في البيان 3 يوليو. الانقلاب بدأ يوم 24/6 واعلان الدكتور محمد مرسي رئيسا للجمهورية. الانقلاب بدأ في اللحظة دي. المخرج لما بيخرج فيلم بيبدأوا ازاي؟ بيبدأوا في الوقت كل حاجة بتبقى في ذهنه، وبعد كده التنفيذ ده بيأتي بعد ذلك. طب ليه العسكر واخدين موقف الاسلاميين؟ العسكر هم تلك النخب الوظيفيه كان بيتكلم عليها باشمهندس ايمن، النخب الوظيفيه اللي زرعها الاستعمار للقيام بمهمه الاحتلال بعد مغادرة، اذا كان غادر يعني، اذا كان غادر. عندنا قواعد امريكيه في كل حته حواليكم بس انتم مش عارفين يعني في قواعد امريكيه في الحته ديت، يعني قواعد امريكيه في مصر وفي القاهرة وبالبيس وفي كل حتة. يعني إذا كنا هنفترض يعني إن هم خرجوا يعني. فإذا وظيفة العسكر أصلا هي الانقلاب على الإسلاميين. حتى ولو لم يقدموا كمان النموذج الإسلامي المرتجى، إن هو كما قلنا بيعول على النموذج النهائي الكلي ولا يعول على حالة الإخوان دلوقتي. طبعا التيارات التانية، التيارات العلمانية واليسارية، دي مشكلتها ايديولوجية اصلا. يعني صراعهم مع الاسلاميين مش صراع سياسي عادي. بردعي وكمان خليل اليساري رئيس حزب العمال والفلاحين خرج يطالب بسقوط مرسي في ميدان التحرير في شهر 7. في شهر 7
يعني بعد مرور اقل من شهر على توليه رئاسة الجمهورية. واليسار بعقيدته الماركسية، برؤيته للإسلاميين كنماذج أو نسق رجعي تخلفي يعيد تدوير اللعبة الرأسمالية ويتحالف مع قوى الإمبريالية الأمريكية، هكذا هي مصطلحاتهم، هم ينظروا الإسلاميين على هذا الأساس. التيار العلماني هو تيار قائم أصلا، كل أهمية التيار العلماني في مصر هو قائم على إزاحة الدين وإزاحة الفكرة الإسلامية عن أن تكون فاعلا وتكون مرتكزا في المشهد السياسي. ودي نقطة مهمة جدا، لأن البعض بيعتقد أن العلمانية هي الإزاحة الكلية للدين من المشهد. دي فكرة بسيطة قوي، يعني دي فكرة ممكن تقال 30 40 50 سنة، لكن العلمانية أصبحت تستخدم الدين. ومشهد الانقلاب أكبر دليل على ذلك. لما يجي ينقلب راح جايب أكبر راس أزهرية، دين إسلامي أهو، راح جايب أكبر طيلسان أرثوذكسي، دين مسيحي أهو، وراح جايب أكبر لحية سلفية. طب مش ده استخدام الدين في السياسة؟ طب انت مش فاهم، انت بتقول ان انت كانوا طالعين في يوم التفويض من وزارة الثقافة رافعين يافطة كده، السياسة والدين دونت ميكس. طب وده مش ميكس دي ولا ايه؟ دي ميكس جهينة ده يعني ولا ايه؟ مش ده استدعاء للدين؟ ما هو بيستدعي الدين عشان يوظفه، زي ما بيستدعي المؤسسة الدينية لكي تبرر. يعني استدعاء علي جمعة في الجمعة اللي بعد المجزرة بتاعت حرس الجمهوري، كانت قبليها ولا بعدها مش فاكر، بس بعدها صح؟ ده استدعاء مهم جدا. ولذلك الكلام اللي قاله باشمهندس مهم قوي، انه لا ده هو مرتكز على فكرة على يعني ايه، على فتاوى معينة. على فكرة لو ترجعوا يمكن دي ننشرها، ماجستير اللي خده السيسي في امريكا في 2006 كان بيتكلم على ان الدولة لازم تكون ذات صبغة اسلامية، ولازم يكون الاسلام له تأثير في الحكم، ويجب ان يكون الدولة مبنية على العقيدة الاسلامية وهكذا. يعني هو كان بيقول انه المجتمع الاسلامي لا يصلح فيه الا الحالة دي، لكن الحالة دي بأي صيغة بقى؟ هي بالصيغة اللي احنا بنتكلم. لذلك هو توظيفه للدين توظيف ذكي، مش توظيف غبي. يقدر يستدعي الدين في اوقات ولذلك هو كل خطاب يا جماعه احنا بنخاف ربنا. هو الاسد هياكل ولاده ولا ايه؟ ده هيبلعهم حضرتك مش هياكلهم. احنا بنخاف ربنا، احنا خير جنود وما خير جنود الارض ينقلبوا. هو بيقول لهم يعني مفيش حد هينقلب في الجيش لان احنا خير جنود الارض، او مش عارف. مش استدعاء للدين كامن على طول. ليه؟ لانه عارف هو بيخاطب شعب وعارف ان هو الخصم بتاعه بيرتكز على مرتكز حقيقي وقوي جدا اللي هو الدين، فيجب ان يستعمله هو ايضا. وبالتالي فدي اطراف الانقلاب والصراع اللي احنا، اطراف العلمانيه طبعا قائمه معارضتها في الصراع الموجود الان على الفكره الاسلاميه. وانا بستغرب جدا الناس يعني اللي طلعت تتكلم تقول بعد تسجيل النمنم حلم النمنم انه لا طب ما هو كل ده، ما انت مفكر ايه يعني هو ده الصراع، هو ده اللي بيتم منذ 100 200 سنه. صراع اليسار والماركسيين وصراعهم اصلا مع الفكره الاسلاميه، مش حتى مع الاخوان كنسق سياسي او نسق ثوري او هكذا. الكنيسه وتكلمنا عنها، كل الاطراف هكذا. الناصريين مثلا، على فكره حركه تمرد كلها ناصريين. محمد عبد العزيز وحسن شاهين كانوا اعضاء الحمله المركزيه للتيار الشعبي. التيار الشعبي هو تيار ناصري منبثق عن حمله حمدين صباح. حمدين صباحي طبعا ناصري قح. التيار الناصري اصلا
إذا كان الإسلاميون يقولون إنه الإسلام هو الحل، فالناصريون يقولون إنه الجيش هو الحل، وإنه عدو المجتمع المصري الحقيقي هو الإخوان. هو الإخوان، لأنه لم يكن هناك تحدي حقيقي للتجربة الناصرية غير الإخوان. الشيوعيين دخلوا المعتقلات وبعد ما خرجوا اتظبطوا في وزارات الثقافة والوزارات الأخرى وتم إبعادهم تماما من المشهد، لكن الإخوان هم اللي كانوا عقبة حقيقية أمام عبد الناصر. وبالتالي فالصراع كله يا جماعة أولا يراد أن ينزع منه المكون العقدي، يراد أن يخفف حتى لا تحتد الأطراف في الصراع، وحتى لا يقال إن احنا هؤلاء صراعهم مع الإسلام. ودايما يدندنوا على الموضوع ده، إنه هم بيقولوا لهم في رابعة إنه دولت ده صراع من أجل، نعم هو صراع من أجل الإسلام حقيقة، ولكن يغلف بأغلفة سياسية وأغلفة أخرى. إنه البعض من السذاجة إنه هو يدندن بنفس المقولات التي تردد حتى يبرئ ذمته، وحتى يقدم مسكنا لضميره مما اقترفته يداه في الاشتراك في هذه العملية النجسة الحقيرة في الانقلاب على الدكتور محمد مرسي والانقلاب على الثورة. طبعا ايضا الدولة العميقة، وان كان يعني صعب ان احنا نحدد الخيط الايديولوجي الذي تنتظم فيه، الا انه حتى الدولة العميقة بشبكاتها السياسية والاقتصادية والاجتماعية قائمة اصلا على فكرة استبعاد الاسلاميين واستبعاد الفكرة الاسلامية من التدخل في محيط ودائرة الدولة. ده اجابة للسؤال واجابة للحالة، حالة الوعي واللاوعي اللي بتنطلق منها مثل هذه الاسئلة. ويجب ان نعتقد وان نبث هذه المعاني يجب ان تبث حول العقيدة الامنية والعسكرية والعقدية للجيش، حول العقائد والعقليات الاخرى مثل الاطراف العلمانية واليسارية والناصرية المشتركين في هذا المشهد. واخر حاجة، حتى لا يستشكل علينا انه الاخوان هكذا، نحن قلنا انهم يعتمدون على التصور النهائي الكلي ولا يعتمدون على التكتيك الآني، لان هو بيعتمد انه الفكرة هتوصل لايه ولذلك يحاربك من اجلها. هذا وجزاكم الله خير.